مساء الخير على كل متابعين ومشاهدين قناه معرض الاصدقاء للموتوسيكلات على قناتنا على اليوتيوب وعلى كل المنصات وعلى الفيسبوك. معرض الاصدقاء للموتوسيكلات. ان شاء الله النهارده هنتكلم على مكنه هوجن 3 ابو حول القديم الاصلي الاستيراد الحفر اللي هي 5 نجوم والنسر والموتور القديم خالص، الشاسيه القديم خالص. طبعا يا جماعه مكنه ماشيه حاجه بس خالص في العداد، وطبعا كل ده هنوريكم في الفيديو زي ما انتم هتشوفوا في الفيديو كده متوضح قدامكم بالظبط. ان شاء الله باذن الله اللي مش مشترك معانا في القناه يشترك معانا في القناه، عشان لو مش مشترك هيبقى فايتك كتير. وان شاء الله تشوف المزيد من الفيديوهات اللي احنا بنقدمها والحاجات اللي احنا بنعرضها لك والتفاح الامريكاني اللي احنا بنقدمه في الفيديوهات بتاعتنا. ان شاء الله النهارده جايبين لك مكنه هوجن 3 هتشوفها وهنتكلم عنها في الفيديو وهتعرف سعرها. والمكنه دي ما شاء الله ممنوعات الممنوعات زي ما بيتقال. المكنه دي ماشيه 1600 كيلو شرعي في العداد، وطبعا مش يعني العداد شرعي، وهوريك ان العداد شرعي بالكاوتش المكنه وبالخطوط اللي باينه في المكنه، وان شاء الله هنتفرج عليها كلها كده. طبعا يا جماعه زي ما احنا شايفين قدامنا كده، دي المكنه دي 5 نجوم الاصلي النسر القديم خالص الاستيراد. طبعا ان شاء الله هتبقى واضحه معانا في الفيديو، وهنوريكم ان دي القديم خالص الاستيراد، وان العداد شرعي باثباتات من المكنه نفسها. وهتشوف كل المكنه وهتشوف كل اللي انا هقول لك عليه هتلاقيه باين في المكنه، ولو فيها خربوش انا هوضحه لك برده ان شاء الله يعني باذن الله تعالى. تعالى يا محمد كده ما شاء الله. دي طبعا هنخش الاول على الموتور. تعالى يا محمد كده. طبعا يا جماعه ده الموتور القديم خالص اللي هو ال5 نجوم هوجنج النسر. طبعا ده القديم خالص، رقم الموتور 190 الاستيراد، علامه الاستيراد انزل تحت يا محمد سنه. دي الاتش ال اللي باينه دي علامه الاستيراد. طبعا يا جماعه اللي متابع واللي فاهم يعني ايه هوجن 3 اصلي 5 نجوم هيبقى فاهم يعني ايه 5 نجوم اصلي، ويعني ايه المكنه واضحه قدام حضراتكم كده. قوم كده يا محمد. طبعا هنيجي هنا كده، طبعا علامه النسر هنا كده، طبعا علامه النسر هنا، طبعا كده علامه النسر. عايز اقول لك علامه النسر على المفتاح. بص لي هنا كده في العداد. العداد ده 1600 كيلو. طبعا اي واحد هيقول لي ازاي يعني مكنه مثلا موديل 22 ماشي 1600 كيلو بس. هقول لك دي كانت متخزنه وبالفعل كانت موجوده. تعالى تيجي بس بصه بسيطه هوريك الكاوتش. طبعا دي مكنه ماشي 1600 كيلو، الخط لسه طبعا على العجله. طبعا ده لو ماشي اكتر من كده طبعا الخط ده هيتمسح، ده الطبيعي يعني. انت ما تقنعنيش مكنه موديل 22 هتبقى ماشيه 10000 كيلو. طبعا زي مكنه زي دي ماشيه 1500 كيلو، فطبيعي ان انت تلاقي الخط على العجله من الجنبين. طبعا احنا موضحين طبعا كده، ادي الخط باين اهو. طبعا ده لو المكنه دي قاعده اقول لك انها مشيت اكتر من المشي ده، طبيعي ان الخط ده هيبقى اتمسح. قوم كده يا محمد. تعالى هنا. بصوا يا جماعه، طبعا دي بقى اللي هي القديم خالص النسر. تعالى هنا، ده طبعا النسر كلمه الكينج. طبعا دي يا جماعه مش الاتش جي، مش الفرز الثاني، لا ده الاصلي. تعالى يا محمد هنا على المارش. طبعا ده المارش المختوم. مكنه ما شاء الله طبعا يعني من الممنوعات زي ما بيتقال. بص طبعا الشاسيه الاستيراد، الشاسيه الاستيراد اللي بينزل بالحته بتاعت التربو، الشاسيه اللي فيه المومباي. بص هنا كده لما تيجي تبص، لو بصينا هناك هنلاقي الخط لسه على العجله. طبعا يا جماعه المكنه دي جواب موديل 22، بس طبعا هي الجواب يمشي موديل 25 لو انت عايز. والمكنه طبعا زي ما انت شايف في الفيديو المكنه حاله ما شاء الله مش محتاجه اي كلام خالص. وطبعا المكنه دي زي ما احنا عارفين النهارده نازل منها الفرز الاول الموتور 11، ودي القديم خالص بتاع زمان اللي هي الفرز الثاني الموتور 19 زي ما بيتقال كده. تمام. المكنه واضحه قدام حضراتكم وشرحنا المكنه كلها ماشيه 1500 كيلو. المكنه دي جواب، ممكن نغير لك الجواب باسمك، طبعا الجواب باسم صاحبها. لو انت محتاج الجواب باسمك احنا ممكن نسلم لك الجواب باسمك. وطبعا المكنه دي زي ما احنا قلنا ما شاء الله ممنوعات مكنه متخزنه، وفعلا مكنه جديده لنا ما شاء الله. لا يبارك لصاحب النصيب، واللي هيشتري المكنه دي زي ما بيقولوا فلوسه حلال، لان المكنه طبعا ما فيش خربوش، يمكن استثناء حته زي كده مثلا متوضحه برضه. فالمكنه ما شاء الله يعني من الممنوعات. فلو انت محتاجها هنسيب لك الرقم الاستفسار والتواصل، وان شاء الله باذن الله. بالنسبه لسعر الموتوسيكل ده، سعر الموتوسيكل ده النهارده لو موجود هيبقى وليكن يعني سعره 48000 في المتوسط، لان الموتور ال11 والناس اللي فاهمه طبعا هتقول ان انا كلامي صح. الموتور ال11 اخر سعر ليها لما كانت موجوده كان 47000 و46 ونص، وممكن 46، وممكن كان في اوقات بتتباع ب 45. لكن احنا في التوقيت اللي احنا فيه ده وفي توقيت الفيديو المكنه دي النهارده وصل سعرها في مكانات 50000. فاحنا مش هنقول بقى اكتر من 50000، لان هي وصل بالفعل 50000 اللي هو الموتور القديم ال 19، والموتور ال11 اللي هو الاستيراد برضه الاصلي بالكامل موجود، وسعره مثلا متوسط من 46 ونص هنقول 47 ونص.
عشان مش هنقول سعر اقل من كده لما حد يكلمنا. وموجود منها طبعا الفرز الثالث زي ما انتم عارفين مثلا وصل لحد 37 و38. المكنه دي النهارده انت هتتكلم في المتوسط ان سعرها في الجديد 50,000. لا المكنه دي النهارده ممكن تسلم لك الفاتوره باسمك تبقى سايبه 6000 جنيه من ثمنها، يعني مكنه زي دي هتبقى نقول متوسط السعر بتاعها 44,000 جنيه. هيبقى انت واخد مكنه الفاتوره باسمك، عايز الفاتوره من 22 ماشي، عايزها 23 ماشي، هي فاتورتها في ايدينا يعني. فلو انت عايز المكنه دي وعايز تشتريها يبقى المكنه دي تستلمها بفاتورتها باسمك بكل حاجه ب 44,000 جنيه. سعرها كده يبقى من الجديد سايبه من الجديد 6000 جنيه انت اولى بيهم. والمكنه طبعا تاخدها مني بالضمان، اي حاجه فيها اي عيب يلزمني. المكنه ما شاء الله عليها مكنه جديده لانج، وان شاء الله باذن الله زي ما احنا قلنا لو انت مش متابع القناه بتاعتنا يبقى انت فايتك كتير. وطبعا زي ما انت شايف المكن والتفاح اللي احنا بننزله دي تفاح احمر مش موجوده اللي عندنا بس، واللي عنده من دي يقول او يورينا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كان معاكم ابو حمزه من قناه معرض الاصدقاء، وزي ما احنا قلنا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نشوفكم في فيديو جديد.